everyone, welcome back to my channel. فيديو اليوم عن إذا أنا كنت شخصية بقلب فيلم كوكو من ديزني. أول شي رح أعمله هو أنه تحت عظمة الخد رح بلش أعلم باللون الأسود. رح جيب هيدا الفرشاية الكبيرة، هي فلافي براش بس كبيرة، لحتى مد الشادو من تحت عظمة الخد لحدية الدقن. رح بلش تدريجياً زيد باللون شوي شوي وأعمل بلاند لحد ما أوصل للنتيجة اللي أنا بدي إياها. مثل ما تعودنا باللون الأسود لازم نشتغل شوي شوي ونزيد تدريجياً لحتى ما ننزع اللوك. من بعد ما مبدئيا رسمت الخد مثل ما انا بدي، رح اعمل بلند لكل شيء ورح انتقل للتم. برجع بالاخر اذا في شيء بده ينزاد برجع بزبطه. وهلا رح انتقل للتم والسنان. اسهل طريقه لنرسم فيها التم هو انه نمشي مع الخطوط الموجوده نحن بوجهنا، مثل عند حفه المبسم رح اعلمه من الميلتين، وعند السنان اذا لاحظته عم ببتسم لحتى ارسم خط السن منها رح اعمل هذا الخط ومده لفوق. ومن بعد ما مبدئيا علمت وين بدها تكون الاسنان، رح احط لبستيك اسود على الشفة من جوا وبلش اعلم كل الخطوط بطريقة واضحة ودقيقة. أنا اخترت إنه استعمل شادو أسود وشادو أبيض بدل فيس بينت لسهولة توفره عندكم أكثر من الفيس بينت، ولكن إذا أنتوا عندكم فيس بينت أكيد بنصحكم ترسموا هيدا الشيء بألوان أسود وأبيض. رح استعمل هيدا الشادو الأبيض لأملى كل الفراغات يلي عملتها بسنان، وهيدا الشيء اللي بيخلي يفصل اللون عن باقي الجلد ويبين إنه نهود سنان بقلب الدم. رح اعمل بلند خفيف بلون رمادي لانه رح ارجع للدقن بالاخر. وهلا رح انتقل للمنخار. مثل ما رسمنا التم واعتمدنا فيهم على فيتشرز الموجوده بوجهنا، نفس الشيء رح اعتمد مع المنخار. رح امشي مع فتحه المنخار، ارسم لحد نص المنخار تقريبا من الميلتين وارجع علمه باسود واعمل له بلند لحتى يبين طبيعي. وهلا رح اعمل بلاند حول التم كله ورح سكر الدقن بشادو اسود. وحبيت كمان ازيد على جوانب الجبين لحتى يبين الوجه مجوف اكتر. وبالشادو الابيض عم بملى الفراغ عند المنخار. وهلا رح انتقل للعيون.
كمان رح امشي مع الخطوط الطبيعية الموجودة بوجهي يلي هي تحت خط الرمش التحتاني او محل ما هن الهالات عنا، ورح علمهم كلهم بالاسود. واكيد رح علم محل ما منعبس لحتى يعطي جدية اكتر للوك، ورح بلش املا كل الفراغات بهيدا الشادو الابيض. على باقي وجهي ما قويت كتير اللون الابيض لانه كان بده يضل مبين شوي من جلدي، حسيت انه ببين طبيعي اكتر، بس هيدا الشي بيرجع لكم، فيكن تقوي اللون الابيض قد ما انتو بدكم. واكيد حطيت ايلاينر بقلب عيني وماسكارا. Thank you.